تعلموا معنى الوفاء. عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقف بين أصحابه في الحكم في القضاء، فيأتي شابين مسرعان إلى أمير المؤمنين عمر، يجر كل واحد منهما رجل، معهما رجل، فجاءوا به إلى عمر. قال: ما بكما؟ قالوا: يا عمر، إن هذا الرجل قتل أبينا. فنظر عمر إلى الرجل قال: أقتلته؟ قال: نعم يا عمر، قتلته. يا عمر، لقد دخل أرضي فنهرته فلم يستجب، أنذرته مرة وثانية فلم يستجب، فضربته بحجر فشج رأسه فمات. فقال عمر: إذن القصاص، إذن القصاص. قال: قربوا الرجل للقصاص، خلاص، قتل يقتل، حتى أن الأخذ بالقصاص يعتبر وفاء. وفاء لمن؟ وفاء لولي الدم، وفاء لمن قتل. فالرجل حينما يقتل أعظم الوفاء أن يقتص ممن قتله، فجعل الإسلام لمن قتل ظلما أن يكون له وفاء بحكم القصاص. قال: إذن القصاص، قربوا الرجل. فنظر الرجل إلى عمر فبكى. قال: يا عمر، يا أمير المؤمنين. الرجل يبكي. قال: يا عمر، إن لي زوجة وأطفالا في الصحراء ولا معين لهم، ائذن لي أن أذهب إليهم فأطعمهم وأودعهم وأخبرهم بخبري ثم أعود لك يا عمر. انظروا الرحمة في قلب عمر أمير المؤمنين. فنظر عمر إلى أولياء الدم، لابد أن يستأذنهم. قال: أتأذن للرجل أن يذهب إلى أهله يومين أو 3 أيام ثم نعود به، أو يعود الرجل فنقيم عليه القصاص؟ قالوا: لا يا أمير المؤمنين. خافوا أن يذهب فلا يعود فيضيع دم أبيهم، حقهم، خافوا. فقالوا: لا يا أمير المؤمنين. فالآن عمر نظر إلى الصحابة لعله يجد من بين الناس من يكفل هذا الرجل القاتل. ومن يكفل القاتل فالجزاء إن لم يعود القاتل لابد لهذا الرجل الذي كفله أن يقتل مكانه، وأن تقطع رقبته مكان الذي كفله إن لم يعود. إذن هذه الكفالة مرعبة. ولو خير واحد منا اليوم لا نكاد نجد واحد يكفل رجل قاتل إن لم يعد بعد 3 أيام، إذن ستقطع رقبتي مكانه. لكن الرجل القاتل عاش في زمان الوفاء، عاش في زمان الأوفياء أصحاب رسول الله. فقام من بين الصحابة أبو ذر رضي الله عنه، صحابي عظيم. قال: يا عمر، أنا أكفله. قال: يا أبا ذر، أتعلم ما حق كفالتك؟ قال: نعم. قال: يا أبا ذر، أتعلم إن لم يأتي بعد 3 أيام سيقتص منك؟ قال: نعم أدري. فأطلق عمر سراح الرجل. تخيل معي أن أبا ذر لا يعرف اسم الرجل، لا يعرف قبيلته، لا يعرف أين تقع أرضه، ولا يعرف أين يسكن، لكنها المروءة ولكنه الوفاء. ذهب الرجل، غاب اليوم الأول، اليوم الثاني، اليوم الثالث، نادى رسول عمر: الصلاة جامعة، موعد القصاص. فجاء الناس كلهم يقفون، والرجل لم يأتي بعد، لأن موعده اليوم الثالث عند مغيب شمس اليوم الثالث. وإذا بقرص الشمس يبدأ بالمغيب. فنودي بأبي ذر للقصاص، صحابي عظيم، يؤتى به للقصاص ويوضع أمام من؟ أمام عمر.
هل هناك محاباة في القصاص حتى ولو كان صحابي؟ لا والله. عمر لم يضيع حق القاتل في صحابي، في أبي ذر، وضع أبا ذر أمامه للقتل لأن يقص رقبة أبي ذر، لأنه لا مزاح في القصاص، هذا فرض الله. كم من الناس قتلوا وضاع قصاصهم في الحياة اليوم. لما؟ لأن الوفاء غاب، ولأن حكم الله لم ينفذ بعد. فوضع الصحابة بدأوا يبكون لأن القصاص سيؤخذ برجل عظيم مثل أبي ذر، وإذا برجل يأتي من بعيد يهرول مسرعا، وإذا به القاتل. فنظر الناس قالوا جاء القاتل، فصاروا يكبرون الله أكبر الله أكبر. فنظر عمر إلى القاتل قال أيها الرجل، والله لو بقيت في صحرائك عند عيالك وما أتيت والله ما علمنا عنك، يعني كان بإمكانك أن تبقى فلا تأتي. فقال الرجل القاتل، قال ما علي بعمر وما علي بالناس، علي بالذي لا يخفى عليه السر، علي بالله. قال عمر بعدها، نظر عمر إلى الشابين أولياء الدم قال أتعفوان بعد هذا؟ قالوا عفونا عنه لوجه الله. فقال عمر للقاتل لما أتيت وكان بإمكانك ألا تأتي؟ فقال القاتل خشيت يا عمر أن يقال ضاع الوفاء بين الناس. فقال عمر لأبي ذر يا أبا ذر وضعت نفسك للقتل وكان بإمكانك ألا تكفله. فقال يا عمر خشيت أن يقال ضاعت المروءة بين الناس. إنه زمان الأوفياء، في زمان الوالد يربي ولده سنوات، يدفع الوالد دم حياته وقلبه من أجل ولده، فيكبر الولد فيدفع بوالده إلى دار المسنين، لأن هذا الرجل عاش في زمان الغدر. تربي الوالدة ولدها سنوات، تسهر الليالي لا تعرف طعما للنوم، فيكبر الولد وبدل أن يكون وفيا لأمه يعلو صوته على أمه أو يتطاول بيده على أمه. في زمان يجلس فيه الصاحب مع صاحبه سنوات، عشرة عمر، بينه وبينه طعام وأكل وشرب وذكريات، فيفرقه من المال فيغدر هذا بهذا، فينسى سنين العشرة والطعام والذكريات. لما؟ لأنه عاش في زمان الغدر. نحن في زمان تجلس مع الرجل فيضحك أمامك في وجهك، إذا غادرت من عنده غير وجهه إلى وجه آخر وبدأ يسبك وبدأ يشتمك. في زمان الغدر، في زمان تقلب الوجوه، في زمان يضحك الرجل أمام الناس بوجه، فإذا ما غادر من عندهم أتى بوجه آخر. ومن عاش بوجهين مات لا وجه له، من عاش بوجهين مات لا وجه له. نحن في زمان فيه الغدر، نحن في زمان ليس فيه وفاء، حتى أن الرجل لا يستطيع أن يوفي لصاحبه أو لجاره. ضاع الوفاء بين الناس، ولن يعود لنا زمان العز والإباء إلا إذا كنا أوفياء كزمان كان فيه الصحابة.